عمرك كنت واقف قدام المراية وسألت نفسك: أنا ليه دايماً أنا اللي ببادر؟ ليه دايماً أنا اللي بمسك التليفون وافتح الشات واكتب أول رسالة؟ وليه لو قررت يوم تسكت وتشوف هيحصل إيه تلاقي الكلام وقف ومحدش سأل عليك؟ إحساس بيوجع، صح؟ بتحس إنك تقيل أو إنك بتفرض نفسك على ناس مش مقدرة قيمتك، وتفضل تسأل: هو أنا ماليش قيمة عندهم؟ هو أنا مش مهم؟ ولا أنا دمي تقيل؟ بص، ارمي كل الأفكار السلبية دي بعيد، لأن المشكلة مش فيك ولا في شخصيتك ولا في روحك الحلوة. المشكلة ببساطة إنك بتتعامل غلط. إنت داخل لعبة مش فاهم قواعدها. طب إيه رأيك لو أقولك إن في شوية حيل نفسية بسيطة لو فهمتها وطبقتها هتخلي أي حد، حتى لو بيتقل عليك أو بيتجاهلك، هو اللي يدور عليك ويبدأ كلام معاك؟ تخيل كده إنك ماشي قدام بوفيه مفتوح، الأكل فيه متاح طول الوقت وببلاش. هتكون ملهوف عليه؟ طبعاً لأ، عشان إنت ضامن إنه موجود. نفس الفكرة في العلاقات، لما تبقى متاح زيادة عن اللزوم الطرف التاني بيضمنك. ترد بسرعة على طول، توافق على أي خروجة، تلغي خططك عشانه. كده إنت بتدي كل حاجة من الأول، والإنسان بطبيعته بيقدر الحاجة اللي بيتعب عشانها، مش الحاجة السهلة اللي دايماً موجودة. عشان كده، أول خطوة: ما تبقاش متاح طول الوقت. خليك عندك حياة، اشتغل على نفسك، اهتم بهواياتك، اخرج، عيش. لما تبقى مشغول بجد، ردودك هتبقى طبيعية مش مستعجلة. لما تختفي شوية، الطرف التاني هيبدأ يسأل: هو راح فين؟ هو مشغول في إيه؟ هو أنا ما بقتش مهم؟ والأسئلة دي هي اللي هتحركه ناحيتك. كمان الناس كلها بتحب تتكلم عن نفسها. لما حد يتكلم عن نفسه بيحس براحة وسعادة. استغل ده إنك تسأل أسئلة تخليه يحكي، مش أسئلة مملة. واسمع كويس، اسمع عشان تفهم مش عشان ترد. ومهم جدا ما تفضلش تتكلم لحد ما الكلام يخلص ويبرد. انهي الكلام وهو في أحلى لحظة. سيب حاجة مفتوحة تخلي فيه فضول، زي مثلا تقول: الكلام معاك ممتع جدا، بس لازم أمشي دلوقتي، وعلى فكرة كنت هقولك حاجة مهمة، هبقى أقولك بعدين. كده انت سبت سؤال في دماغه، وهو اللي هيجي يكمل. وفي حركة تانية، الناس بترتاح للي شبهها. لو هادي خليك هادي، لو حماسي تفاعل. حتى في الشات امشي على نفس أسلوبه بشكل طبيعي. وفي الآخر، السر كله في التوازن. ما تبقاش متاح طول الوقت، ولا تبقى غامض زيادة. ادي اهتمام وقت الكلام، وارجع لحياتك بعدها. ولو عايز تطبق ده، أسبوع كامل ما تبدأش كلام. لما هو يبدأ، رد بشكل طبيعي. انهي الكلام وهو في أحلى وقت. في النهاية، العلاقات مش بالعافية، والاهتمام الحقيقي بيجي لما الاتنين يحاولوا. اعرف قيمتك واحترم وقتك، وخلي وجودك ليه وزن، وساعتها هتتفاجئ إن اللي كنت بتجري وراه بقى هو اللي بيدور عليك.